اريد لعبة. ها؟ اريد لعبة. شنو هي؟ لعبة. شو اسمها؟ لعبة. شنو هي؟ موضوع. ماتوز؟ شغله شغله، شو اسمه هذا؟ وش اسمه هذا؟ ها؟ انا على. ألد؟ إيه. افتحها افتحها، ما اعرف افتحها. إيه. شو لعبة، شو اسمها تريدها؟ اريد موضوع. بس ماتول؟ إيه. وبعد شلون شغله، ما اعرف شلون يطلع هذا مالته؟ مثل عبودي دواده. شلون مثل ما شلون؟ مثل عبودي دواده. مثل ما عبودي؟ إيه. وبعد شنو تسوي لك فيه؟ موضوع. بس ماتول؟ إيه. وبعد شنو؟ وشنو؟ هاي عبودي. ها؟ عبودي. بس ماطور؟ إيه. وبعد شنو؟ هاي عبودي. بس ماطور؟ إيه. وبعد شنو؟ إيه، يريد. ماطور شنو يريد بعد؟ هو شنو بعد تريد؟ سيدوكايو. شو يريد؟ سيدوكايو. ها؟ سيدوكايو جنود. شنو؟ ايش بيها امك سوت لك؟ شو سوت لك ماما، سوت لك؟ ها؟ سوت انت؟ سويت؟ الماعون. دشي حتى تسوي لك هذا، ايش سويت؟ كسر الماعون. سويت؟ كسر الماعون. ليش كسرت الماعون؟ ما تدري؟ هادي. زين، انت ايش تريد تسوي لك؟ موتور، بس موتور. بس موتور؟ إيه. وبعد سيارات. سيارات. ايه؟ وشنو بعد؟ بعد. ايه؟ سيارات. موتور. زين، انت هناك تروح للروضة هناك ويا عبود ما تروح؟ خلاص. وين؟ خلاص. ها؟ انا اقدر تجلس. سويت انت كسرت الماعون. تسمعون. زين، انت شو اسمك؟ ها؟ انت شو اسمك؟ او هو يا شو اسمك انت؟ العبودي. ها؟ العبودي. انا شو اسمي؟ آه، ايه؟ خالك ما تعرف اسمه، شو اسمي اني؟ ياسر. ها؟ ياسر. ياسر؟ هسه شو احط لك باي؟ ايش هدي؟ شو احط لك بالهذا؟ ها؟ شو احط لك بيه؟ كيف الألعاب؟ شنو مثلا شو تريد؟ طيارات. ها؟ طيارات. وبعد؟ موتور طيارات. موتور وسيارات؟ إيه. زين، ليش كسرت الماعون؟ ما أدري. ما تدري؟ إيه. شلون كسرته؟ هو ها؟ هو ما أدري. هو ما تدري بيه؟ إيه. وانكسر. سوت لك امك، قالت لك امك. اللعبة تيتو. ها؟ لعبة تيتو. أولا.